السلام عليكم حبايبي، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بالف خير. اجيو معايا اصدقائي وصديقاتي نشارك معاكم الكغاتان ديال الشيفلور، ويلا بينا بسم الله. انتم حبايبي هنايا عندي الشيفلور، نقيته وغسلته وغليته، درته في المغلى حتى طاب شوية كيف كتشوفوا، حتى طاب. ايوا صافي، دابا غادي ندير البيشاميل باش نصاوب الكغاطه ديالي. عندي هنايا مليحة والبزار والزبده والطحين، وعندي حبايبي هنايا الكوزه، وعندي من طبيعة الحال الحليب. غادي ندير الزبدة والمليحه والبزار، غادي ندوب هاد الزبدة ومن بعد نضيف عليها الطحين. من بعد ما دابت الزبدة غادي نضيف هاد المعلقة ديال الطحين. ها نتوما كيف كتشوفوا الطحينه ديالنا طابت تحمرات وصافي. كنبقى كنحركها مزيان حتى ما كتبقاش هكذا حبيبات. دابا حبايبي غادي نضيف شوية ديال الكوزه، بعد ما وجدنا البيشاميل ديالنا حبايبي. الشيفلور درتو في هاد البيريكس هذا. هنايا عندي فرماج، بسم الله. صافي غادي ندير الفرماج من فوق. صافي دابا غادي نخوي البيشاميل على غادي ندير شوية ديال الكوزه من الفوق بهذا الشكل هذا. ايوا صافي حبايبي، دابا غادي ندخل الكغاطه ديالي للفران ونرجع معكم بعد ما نجبدها باش تشوفوا النتيجة النهائية ديالها. ايوا صافي حبايبي، الكغاطه ديالنا كتجي على هذا الشكل هذا. يا سلام، جربوا حبايبي هاد الكغاطان ديال الشيفلور، راها غادا تعجبكم بزاف وغادي توليو كتاكلوا الشيفلور، حيت بزاف ديال الناس ما كياكلوش الشيفلور. يلا حبايبي، بهذا كيكون الفيديو ديالي وصل للنهاية ديالو، خليتكم على خير. السلام عليكم.